الحياة ماشي سباق باش نشوفوا شكون غيوصل هو الاول، ولكن هي قدره على الصبر والاستمرارية باش تكمل طريقك واخا تعمر بالعقبات والمشاكل. النجاح الحقيقي ماشي هو انك ما تطيحش، ولكن هو كيفاش تحول داك الحزن والضيق اللي كتحس بيه لواحد الطاقة وقوه كتدفعك تزيد لقدام وانت مرتاح وراضي على راسك. حنا مامنين بلي غادي نوصلوا لداكشي اللي حلمنا به، ماشي كيف ما خطوا لينا الناس وبغاو لينا، ولكن كيف ما كيستاهل الجهد والعزيمة القوية اللي داخل ديالنا. هاد الارادة هي اللي كافيه باش تبني لنا الحياة اللي كتليق بينا وتستاهلنا. ولكن واش عمرك فكرتي علاش اغلب الناس كيستسلموا في اللحظة اللي كيكونوا فيها قراب للنجاح؟ اسمع وكمل معايا باش تفهم الفرق. حنا ما جيناش غير ديال فوق هاد الارض، حنا من الناس اللي مامنين بلي ما تخلقناش غير باش ندوزو وقتنا ونمشيو بحالنا. حنا هنا شي حاجة كبيرة، شي بصمة خاصنا نخليوها ورانا. المعنى الحقيقي ديال هاد الحياة كيعطي لينا حد واجب، ولكن حنا اللي كنصنعوه بيدينا وبالصبر والرزانه اللي فينا. حنا ماشي ضحايا ديال الظروف، حنا نتيجة ديال دوك القرارات الصعيبه اللي خديناهم في اللحظات اللي كنا فيها في قمة الضعف ديالنا. مامنين بلي الطيحه ماشي هي الاخر ديال الطريق، لكن هي ديك الدقة القاصحه اللي كتعاود تصلينا الروح وتصفيها باش نوليو صادقين مع راسنا ومع العالم اكثر من اي وقت فات. الكرامة عندنا خط احمر. تعلمنا بلي السكات في بزاف ديال المرات كيكون فيه عزه النفس، وكيكون احسن من الف تبرير وبزاف ديال الهضرة اللي ما عندها فايده. وكلمه لا في وقتها هي اللي كتعتقنا بعض المرات. اما الخسارة فما بقيناش كنشوفوا شنو ضاع منا، ولكن كنشوفوا شنو تعلمنا فاش فقدنا داكشي. القلوب القوية صح ماشي هي اللي بقى صحيحه وما عمرها تقاست، بل هي اللي تهرسات ومع ذلك ما خلاتش داك الوجع يحولها لحجره قاصحة. مآمنين باللي الرحمة والقلب الحنين هما الاختيار ديال الناس القوية، ماشي حيله ديال الضعاف. واخا نعياو غادي نوضو ونكملوا، ماشي حيت الطريق ولات سهلة، ولكن حيت حنا اللي ولينا عارفين وتعلمنا كيفاش نتمشى وسط الشوك بلا ما نتجرحوا. الحياة ماشي غير نقطة الوصول، بل هي النفس طويلة والاستمرارية، الاستمرار في الحلم واخا يبان بعيد، والاستمرار في المحاولة واخا نفشلوا، والوقوف من بعد كل طيحه. كل خطوة كنختاروها وكل قرار كناخذوه هو اللي كيرسم الملامح ديال الطريق اللي غادي ليها. القوة ما كتعنيش بلي ما كنحسوش بالضعف، ولكن كتعني بلي كنقدروا ونجمعوا راسنا ونوقفوا من جديد مورا ما كيسالي داك الضعف. كنتذكروا دائما بلي النجاح الحقيقي ماشي هو عمرك ما تفشل، ولكن هو تكون عندك القدرة باش تعلم داك الفشل وتزيد لقدام. كل تجربه عشناها، كل غصة حسينا بها، وكل شخص لقيناه في طريقنا راه كيعلمنا حاجة جديدة على الدنيا وعلى راسنا. وبهذا الشيء كنبنيو حياة من الاختيار ديالنا حنا، حياة كتليق بينا وبقيمتنا، حياة كنعيشوها بكل ما فيها من فرح والم، وكنكونوا راضيين وسعداء بها حيت حنا اللي رسمناها. في الاخير حنا كنامنوا بلي غادي نوصلوا نهار لداكشي اللي بغينا، ماشي كيف ما بغاو لينا الناس، ولكن كيف ما حلمنا حنا لراسنا، وذلك بالاصرار والايمان اللي شاعل داخل فينا هو اللي كافي باش يصنع لنا حياة كتستاهلنا. شكرا على المشاهدة، ولا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة.